السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. درسنا اليوم أسماء الإشارات. يستخدم للإشارة اسمان في الأردية یہ وہ، یہ للقریب وہ للبعید. یہ للقریب المذکر والمؤنث وللمفرد والمثنى والجمع، یعنی للقریب فقط اسم واحد في الأردية وهو یہ سواء في كل واحد منها، یعنی مثلا هذا هذان هذه هاتان هؤلاء، لكل واحد منها فقط اسم واحد وهو یہ. وہ كذلك للبعید للمذکر والمؤنث والمفرد والمثنى والجمع، یعنی ذلك ذانک تلك تانک اولئک، لكل واحد منها اسم واحد للبعید وهو وہ للبعید ویہ للقریب. الآن نأخذ بعض التمارين لنفهم أكثر. یہ للقریب للمفرد وللجمع في الأردية، مثلا للمذکر نقول یہ میرا بھائی ہے. یہ للمذکر وللمفرد فنقول یہ میرا بھائی ہے، ای هذا اخی. هذا معناه یہ میرا بھائی، ای اخی. وللجمع للمذکر یہ میرے بھائی ہیں، ای هؤلاء اخوتی. هنا هؤلاء جمع وهنا هذا مفرد، لكن لكل واحد منهما اسم واحد في الأردية وهو یہ، وهنا كذلك یہ. وهكذا للمؤنث، مثلا یہ میری بہن ہے، ای هذه اختی. وللجمع یہ میری بہنیں ہیں، ای هؤلاء اخواتی. هنا كذلك یہ للجمع وللمفرد یہ، وهما للمؤنث. فانظروا هنا كلمة یہ استخدمت للمفرد وللجمع في المذكر وفي المؤنث. هنا كذلك یہ میرا بھائی، ای هذا یہ میری بہن، ای هذه. وهؤلاء هؤلاء، لكل واحد منهما استخدم في للقریب كلمة یہ. وهكذا وہ للبعید للمذکر في المفرد وہ تیرا دوست ہے، وہ ای ذالک تیرا دوست، ای صدیقک وہ ہے للرابطہ للربط. وفي الجمع وہ تیرے دوست ہے، ای اولئک اصدقائی. هنا اولئک للجمع وذالک للمفرد، لیکن في الأردية وہ في الجمع وہ في المفرد سواء فيهما. وهكذا في المؤنث للمفرد وہ تیری سہیلی ہے، ای تلک صدیقتک وہ تیری سہیلیہ ہے، ای اولئک صدیقاتک. هنا وہ في الجمع وہ في المفرد سواء فيهما. فهنا انظروا في الخريطة للقریب استخدمت كلمة یہ في المفرد في المذكر وفي المؤنث في الجمع، وہ في البعيد للبعيد في المفرد وفي الجمع للمذكر وللمؤنث. أرجو أنكم فهمتم جيدا، وإذا كان عند أحدكم سؤال حول أي شيء فاسأل. وإن أعجبكم المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والتعليق والنشر، جزاكم الله خيرا. ولا تنسوا الاشتراك بالقناة.